حكايتي أصعب من الخيال. ليه؟ الهم والمرض والذل ويفك شر الذل. أصعب حاجة في الدنيا الذل. طبعا الذل بيكسر لما يكون عندك أربع أطفال متدمرين وبنت بتتجوز وزوج عاجز والحياة كلها سودة في عينيك، تعمل إيه؟ غصب عني كنت ببصم عشان أعمل لهم ويساعدني ربنا عليهم ويجوينا عليهم. كافحت بنت عروسة حبت واحد متقدم لها وعايز اتجوز، دينت وسترتها. واللي أصعب لغلبتكم، لغلبتكم بتبص لهم بصة شفقة ورحمة، بتبص لهم بنظرة حب. عيال أمارات، أمارات كده. بس مش عارف ولادك ايه؟ أربع عيال؟ اه. قد ايه اللي عمرهم قد ايه؟ لا أنا عندي ستة. ستة؟ ما شاء الله. بس أربعة ما تعبانين واتنين حلوين. أسعد بصتهم في الدنيا وعندهم حب في الدنيا مش هتلاقي عند أحد. بس مش قادرة تعمل لهم أي شيء. عيانين عندهم ايه؟ كانسر، غسيل كلوي، استنى مش كملت لك. توحد، وأصعب شيء في الدنيا التوحد. وطفل قمر برنسيسه عينيها وايديها ورجليها بتشيلها وبتحطيها. اربعه كده تعبانين بتشيلهم وتحطيهم وامرات. نفسك تحطي امل في ربنا عليهم. دمرت، هربت من مكان لمكان ورحت من مكان لمكان. والدنيا سودت في عيني خالص. مش لقيت حد يقف جنبي. جيت هنا مدينه الانتاج التجأت الى مقتول لا موت لا تخلصوني، محدش عبرني. مش هكدب عليكي، محدش سأل عني. لحد الساعة 2:30 بالليل، واحد ابن حلال طالع من المدينة. ده رقم أستاذ عبد الرحمن بتاع الدكتور عمرو أديب. دي نقذني صح، يحوش عنه المرض. أنا بقول له كلمة واحدة بس، جعلك سعيد دنيا وآخر أستاذ عبد الرحمن في السماء وفي الأرض. هو ودوكي مصر الخير؟ هو اللي عرفني على مصر، أنا ما روحتش، هو اللي عرفني ودخل. مصر الخير وقفت جنبي، اخويا ابن امه وابويا مش فاكر زي ما واقف جنبي. مصر الخير وقفت جنبي وساعدتني، اخويا مش عملها. اخويا ابن امه وابويا مش واقف جنبي زي ما مصر الخير. جوزك فين؟ مريض. وابن عمي وكبر في السن، عنده 60 سنه. مش هكذب عليكي، كان طيب وحنين. بس ما الزمن مال عليه، قال لا كفايه كده. الحمل تقيل، انت كفايه كده يا حنان، شيلي بقى على راسك. شيلي بقى يا حنان. شيلي على راسك يا حنان. حنان اتدمرت. عملتي ايه يا حنان؟ استلفتي ولا اقترضتي؟ لا بصرت. مش هكدب عليكي. كنت بحرق. هبقى صريحة. بقى ابنك كل شيء. الحرق ده اللي هو ايه؟ اللي هو بنشتري بضاعة و اكدب عليكي. ونبيعها بسعر اقل وكده. اكدب عليكي يعني؟ لا. ضيعت نفسي وزنقت نفسي. بكام يا حنان؟ كتير. مصر خير يسترهم دفعوا 25,000. ولحد دلوقتي وكل ما يجي لي قرش من باب الله. مصر خير استبتني وكرمتني في هذه الام ووقفوا جنبي. يحوش عنه المرض دنيا واخره. حازمه بن حواء ادم. كام كان عليكي كام؟ عليا كتير. بس 25 ده مش كتير. لا هم دفعوا 25. اه بس انا لسه الحمل تقيل. عليكي كام؟ سيبيها على الله. قولي بس. لا سيبيها على الله. ربنا معايا مش بنسى عبده. انا كده 100 100 الحمد لله. دخلتي السجن؟ اربع ايام. اسود اربع ايام في حياتي كلها. حرمت يا ابنك المريض عنده توحد. عارفه يعني ايه توحد؟ افظع شيء ما يكون اهلك بيقول له يا معاق يا اهبل. اصعب شيء ما تشوف ابنك يقول لك الاهبل اهو. اصعب شيء ما بنتك مش تعرف تجلها روحها المنطلون. جميلتك جميله هتشوفيها دلوقتي ما تعرفش تجلها روحها منطلون. انا مش عايزه الا كلمتين اتنين اقولهم للسيسي. بصي الغلبه اهو، الغلبه عاوزين عطف. الجمعيات مش هتعمل حاجه لروحها. الجمعيات مش هتسيب الذل اللي في الغلابه. انا بمسح في بيوت الناس. بس ده على فكره شرف. ده شرف وشغل. شايفاه شرف؟ اوعي تفتكري ان ده شغل مش ذل. لا انا شايفاه شرف. طبعا شايفاه محبه وشايفاه محبه الناس كنوز. وانا ربنا معايا وجاب ما نام. انا عندي عقيده جاب ما نام. نور طالع من الاوعيه في القران الكريم. حبيبتي معاقه عندها كتله في المخ، بص الايمن كله مشلول. بس اداها ربنا اداها ذكاءها خارق. اداها زي ما بتنامش. انا بقول بسم الله حطيت جنبي. بسم الله رفعت جنبي. اعوذ بالله من سوء عذابك ومجابتنا في حسابك. واشهدوا لا اله الا الله واشهدوا ان محمد رسول الله.
دي اجمل حاجه في الدنيا. ربنا ادهاني كل شهر. شوف بقى كل شهر اللي بيغسل ده عاوز كام. شوف اللي عنده واحد بيروح مركز الامل في القاهره بياخد كام. شوف اللي عنده الكانسر ده بياخد ايه. حياتي متدمره. اوضتين انا ما عنديش، بنام على الارض. اسال قبل زينب اللي كانت عندي، وراضيه اللي هم سعداء قدام الناس، ماشيه ورده وبضحك في وش الناس كلها، وبضحك في وش الناس وبجيب لهم اللي هم نفسهم فيه، اللي كل واحد نفسه في حاجه بجيبها لها يا مدام لويس حبيبتي. عاوزه اساعدهم، عاوزه مش اوضهم. دول بتقول لي ماما نفسي في حلقه زي البنات، ماما نفسي ابقى زي البنات، البس مش عايزه اشيش حاجه هدوم تاني يا ماما. الهدوم كلها شحته. وراضيه وعايزه بتلاقي ربنا وراضيه. انا عارفه جمعيات وبروح بديله شنطه، مش هكدب عليكي، بجري في الدنيا والدنيا بتجري بي. يكفيك شغل الحوجه، الحوجه ذل، وجعله سعيد دنيا واخره حازم من مصر الخير. مصر الخير وقفت جنبي صح، مصر الخير لحديقه الامل حاطين في واسكن ظهري، واقول لهم كلمه اقولها لهم واحده، جعلكم سعداء دنيا واخره زي ما سترت واحده زيي، استركوا دنيا واخره. وبصين للغلابه دي انا اقدر اقوله، ما اقدرش اقول كده حبيبتي.